أريزونا من المطاعم والأماكن اللي ممكن تستمتع بزيارتها، والشيء الطبيعي اللي حتمر به أول ما تزور أريزونا حتحتار في الاختيار لأن جميع الأصناف موجودة. أصناف حاجة قمة في الخيال، والناس اللي حابة تزور أريزونا ننصحهم بالأخص يجربوا اللحم المدخن وأصناف البيتزا. والميزة الموجودة في أريزونا إنك في أصناف المشاوي واللحوم تقدر تختار كل شيء من الثلاجة على عينك وعلى كيفك. الله، الحلاوة دي، الطعامة دي. بصراحة الطاقم ما شاء الله. وركزوا لي على البيتزا، القوام متاع الصلصة والسمك متاع العجينة ونوع الجبنة، حاجة تبارك الرحمن. ولما خشيت لأريزونا يا جماعة الخير ما توقعتش اني نجرب من اقوى البيتزات اللي ذقتهم في حياتي. جربوا مش حتندموا. وبصراحة من أقوى أصناف المشاوي اللحوم اللي ممكن تجربهم في حياتك موجودين في أريزونا. مكان فخم وراقي وقمة في الروعة، زوروهم ومش حتندموا. أريزونا، حي الأندلس. السلام عليكم.